السلام عليكم، ونتمنى كامل تكونوا مزيان. اليوم فيديو جديد وموضوع جديد. اليوم غنهضروا على التسائف والدال، جوج ديال لي تيست نتاع الفرونسي اللي ضروري يكون عندكم باش تقدروا تدفعوا في كومبوس فرانس. كما العاده ما تنساوش تتابعوني على انستغرام ستادي وذ عمر، خليت لكم الفوق على اليمين. ونبداو الفيديو ديال اليوم. أول حاجة نبداو بها هي التسائل اللي هو تيست دو كونيسونس دو فرونسي. الدورة دو فاليديتي ديال هاد التيست هي 2 ans، يعني après 2 ans vous avez pas le droit تعاودو تدفعو بنفس هاد لاتيستاسيون ديال التسائل، خاصكو تعاودو واحد آخر. بالنسبة لا دوري ديال التسائل هي 2h25 مقسم لجوج ديال لي بارتي. لا بروميير بارتي هي فيها 1h25 فيها 3 ديال لي زيبروف. لا بروف الاولى هي لا كومبريهنسيون اورال وفيها 29 كيسيون كيعطيوكم تسمعوا دي زوديو. ابري عندكم دي كيو سي ام خصكم تكوشيو لا بون ريبونس. لي بروف الزوجه هي لي بروف دو ستركتور دو لانغ en tout ce qui concerne grammaire et lexique. عندكم 18 كيسيون، نفس الشيء هو دي كيو سي ام كتختاروا لا بون ريبونس. ثالث épreuve اللي هي compréhension écrite، عندكم فيها 29 كيسيون. هنايا كيعطيوكم بزاف ديال لي بتي تيكست وكتكوشيو لا ريبونس لا بون ريبونس على حسب السؤال اللي عطاوكم. الدوزيام بارتي من هاد التيست تاع التسائل هي لي بروف ديكسبرسيون ايكريت، وهنا كيعطيوكم 3 تاع لي زيكزارسيس. لا دوري ديال هاد لي بروف كامله هي 1 heure، دونك 1 heure خاصكم تريديو 3 تاع الحوايج: un message اللي فيه 60 mots minimum, un article ou la durant un compte rendu une expérience de 120 mots minimum, ou qui connaît comme تريديجيو عاود une lettre ou un texte على حسب داكشي اللي طالبين لكم. والتيست هذا وهاد لا بارتي كامله ديال التيست فيها 1 heure. لا دوزيام شوز اللي غنهضروا عليها هو لو ديل اللي هو لو ديبلوم ديتود ا لونغ فرونسيز. خاصكم تعرفوا بلي هو على عكس التسائل فلا دوري دو فاليديتي ديالو ني با ليميتي، دونك يبقى لكم بور توجور. الديل هو ليكيفالون ديال لو نيفو بي 2. كاين امتحان اخر اللي هو لو دالف واللي هو ليكيفالون ديال لي نيفو سي 1 سي 2. بالنسبه للدالف كاين جوج ديال الانواع: ان دالف جونيور و ان دالف برو. لو دالف جونيور سورتو للناس اللي مازال ما دارت 18 ans، و لو دالف بالنسبه للناس اللي فوق 18 ans. الناس ديال الباك اللي مازال ما دارت 18 ans فجو فو كونساي ديروا ان دالف عادي باش يبقى لكم في لو سي في. واخا صراحه حتى جونيور كيبقى، ولكن جو بريفير يكون عندكم ان دالف برو. بالنسبه لهاد لي بروف كيفاش كتفوت، كيكون عندكم اول حاجه لا كومبريهنسيون اورال، كيكون عندكم دي زوديو كتجاوبوا، كيكون دي كيو سي ام كما العاده، ولا دوري كما كتشوفوا في لو طابلو سي 30 minutes. كاينه لا كومبريهنسيون دي زيكري كيعطيكم دو تيكست، عندكم 1 heure باش تجاوبوا عليها، وهنا ما كيكونش كيو سي ام، كيكون عندكم دي كيسيون ريبونس. لا برودكسيون ايكريت كيعطيوكم تهضروا على سوجي وكتكون عندكم 1 heure، وديروا بزاف اتونسيون على لي فوت دورتوغراف. ثاني حاجه اللي هي كاينه مختلفه بين التسائل والدالف اللي هي خاصكم تعرفوها. في الدالف كاين لوغال، كتمشي كيعطيوك ان تكست، هو غير ان بتي تكست، كيعطيوكم واحد الوقيته فيها ورقه، كتحاولوا تشرحوا داك التيست ولا ديفلوبيوه باش ابري غادي تكون وحده دو جوري غادي تشرح لهم لو تكست ديالكم، تديفلوبيو لي زيدي ديالو، تبينوا بلي فوالا فوزيت كابابل باش تناقشوا شي موضوع او فرونسي. من بعد غادي يعطيوكم واحد الوقيته غيبقاو يسولوكم فيها، غادي يكونوا دي كيسيون نتوما غتبقاو تجاوبوا، فوالا كيكون بحال ان ديبا، كتبقاو تهضروا توجور على لو سوجي وتقدروا تسمعوا على لو سوجي. لو بوت من هاد لي بروف غير باش يشوفوا واش vous êtes capable de parler en
français ou non. الناس اللي بغات تبريباري لو تيست با دو بانيك با دو ستريس كلشي عارف مزيان. كاين دي سونتر اللي كيبروبوزيو دي كور دو سوتيان بور لا بريباراسيون لهاد لي تيست. سينون كتقدروا تشوفوا دي فيديو سور انترنت ولا في لو سيت في 5 موند كاينين دي تيست بلون اللي تقدروا تخدموهم. جو سوي با سور من هاد لو سيت، ولكن نهار اللي تمشيو تدخلوا تي سي اف ولا المهم باش تاخدوا الكونفوكاسيون سولو تما غيعطيوكم دي سيت باش تبريباريو فيهم. حاجه اخرى اللي ما كنت هدرت عليها فالتوقيت في السي اف هو انه كتجاوبوا على كاع الاسئله وفي التالي على حساب النقاط اللي جمعتو كيتحدد النيفو ديالكم. الوغ كو الدلف نتوما كتمشيو تقولوا لهم غنفوتوا بي1 سوا غتجيبوا اكثر من 50% وغتنجحوا، سوا غتجيبوا اقل منها وما غتاخذوش الدبلوم ديالكم. تي سي اف على حسب النقاط اللي جمعتو كيحددوا النيفو ديالكم. A1 A2 هما الناس اللي عاد يلاه بادين في اللغه. B1 ça va, c'est intermédiaire. B2 intermédiaire avancé. C1 C2 كتبين بلي voilà vous maîtrisez bien la langue. دونك هادشي اللي خاصكم تعرفوا مزيان قبل ما تمشيو تفوتوا هاد الامتحانات. وصلنا لا فان ديال لا فيديو، جيسبر تكون عجبتكم المعلومات اللي عطيتكم تكون مفيده. الا كان عندكم دي كيسيون n'hésitez pas à poser vos questions dans les commentaires. سينو تقدروا تدخلوا للكونت انستغرام وتسولوني. الا عجبتكم الفيديو خليوه لايك وتابوناو الا عجبكم الكونتوني ديال لاشين بيان سور. نتلاقاو في فيديو جديده و ا تري بيانتو.